بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا، والصلاة والسلام على نبي الرحمة ورسول الهدى محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وأنصاره وأعوانه البررة التقى، أما بعد. سادتي وساداتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم إليكم صفحة من سيرة النبوية، لأنها من أسس البناء والتعليم والتربية لشخصية الأمة ولشخصية الفرد والمجتمع. فإن الأسس ثلاثة: أسس البناء وأسس التربية ثلاثة. القرآن الكريم منبع العلم، والرسول العظيم منبع العمل، والصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين مقياس ومعيار الهدى. فمعرفة وفقه الأسس والأصول من واجب المسلم الصالح. فتعالوا نقرأ ونستمع الصفحة الجامعة والصفحة المحيطة والصفحة الشاملة على حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. كانت حياته صلى الله عليه وسلم 33 سنة، ونوزعها إلى 3 عهود وأدوار أو مراحل. أولا، من الولادة إلى البعثة 40 سنة. ثانيا، من البعثة إلى الهجرة 13 سنة. ثالثا، من الهجرة إلى الوفاة 10 سنوات. فالعهد الأول من الولادة إلى البعثة 40 سنة، رسالة إلى العرب، ورسالة إلى القريش، ورسالة إلى البشرية، رسالة السيرة والسلوك، وهي الصدق والأمانة، هما صفتان هامتان لبناء الشخصية ولبناء البشرية والمجتمع البشري. فكان صلى الله عليه وسلم صادقا وأمينا بين الأعداء والأصدقاء، وقوله وقضاه وحديثه فصل ليس بالهزل. لها أمثلة سنذكرها في الدروس الآتية بالتفصيل إن شاء الله تعالى. ثانيا، من البعثة إلى الهجرة، رسالة تأسيس الأمة وبناء العقيدة الشامخة وبناء خلق عظيمة وخلق حسن وخلق كريمة في أتباعه. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وثالثا، من الهجرة إلى الوفاة، تأسيس المجتمع ونظام التعليم والتربية وتأسيس الدولة الكاملة وإتمام الدين، كما قال عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ووافاه الله تعالى، فجزاه الله تعالى عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء ورحمة الله وبركاته.